في قرية صغيرة تقع في ضواحي مدينة شيكاغو، عاشت عائلة محبة ومليئة بالمغامرات. تتألف العائلة من الأب والأم و3 أطفال: مارك البالغ من العمر 12 عاماً، وإيمي البالغة من العمر 10 أعوام، وصغيرهما جاك الذي يبلغ من العمر 6 أعوام. تعيش العائلة في منزل صغير وسط القرية، وتحيط بها حقول خضراء وطبيعة خلابة. يوماً ما ثم قاموا بجولة في حديقة ميلينيوم، حيث استمتعوا بالمسارح المفتوحة والمسابح والمناظر الطبيعية الجميلة. كان جاك متحمساً للغاية عندما شاهد سرباً من البجع يسبحون في البحيرة. حلقة جديدة النهاردة من أمريكا، من شيكاغو. هنعمل فيديو جميل جدا زي اللي انتوا شفتوه في المقدمة، وهنستخدم أداة أدوب إكسبريس اللي أنا شرحتها قبل كده في الفيديو اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. طيب أنا مش هضيع وقت كتير في الفيديو بتاع النهاردة، يا ريت تدخل تتفرج على الفيديو ده عشان هيفيدك جدا من خلال أداة أدوب إكسبريس. وزي ما انتوا شايفين كده هنختار فري ديزاين فوتو أند فيديو تولز. ديت الأداة اللي احنا هنستخدمها النهاردة في الفيديو اللي انتوا شفتوه. تاني حاجة الشات جي بي تي اللي انا شرحته قبل كده برضو كذا مرة، تقدر حضرتك تشوفه تتفرج على الشات جي بي تي. تالت حاجة وهو موقع الجميل جدا بيكسلز. موقع بيكسلز ده اللي انا عامل من خلاله الخلفيات والصور في الفيديو. رابع حاجة وهو جوجل ترانسليشن، علشان الناس اللي متعرفش انجليش هنعرفهم ازاي. ويلا بينا ندخل في الشرح على طول، نقول بسم الله ونستخدم الشات جي بي تي. طبعا الشات جي بي تي ده اكتر عنصر دلوقتي بيساعدني ان انا اعمل الفيديوهات بتاعتي، وكل اليوتيوبرز اللي انتوا شايفينها على السوشيال ميديا ما فيش حد دلوقتي ما بيستخدمش الشات جي بي تي في مساعدته في عمل اي حاجة يتوقعها واي حاجة عايزها. يلا بينا ندخل في الشريط اللي تحت ونكتب اصنع لي قصة عن عائلة تعيش في قرية صغيرة في مدينة شيكاغو. ليه انا اخترت مدينة شيكاغو؟ والله هي جت كده فكرة من الافكار اللي جت لي وانا قاعد وحي خيال. طبعا انت بقى عايز بقى تكتب البلد اللي انت عايزها، فرنسا، المانيا، مصر، السعودية، الامارات، اي دولة انت بتحبها. طبعا كتب لي هنا في قرية صغيرة تقع في ضواحي مدينة شيكاغو. كتب لي بقى قصة كده عن مارك وإيمي، وكتب لي عن أب وأم و3 أطفال اللي هم مارك وإيمي وجاك. بدأ يحكي لي قصة عن ال3 دول أو العيلة ديت بمعنى صح، وبدأ يقول لي إن العيلة دي كانت تعيش في منزل صغير، حقول وخضراء وطبيعة خلابة، وبيعيشوا في قرية بسيطة أو قرية صغيرة. بدأ يقول لي بقى اللي هم ركبوا القطر وراحوا بقى في حديقة ميلينيوم، واستمتعوا بالمسارح المفتوحة والمسابح ومش عارف ايه. وبعد كده توجهوا إلى ملعب البيسبول وشاهدوا مباراة مثيرة لفريق شيكاغو كابس. بدأ يقول لك بقى كانت الأجواء بالتشجيع والضحك ومش عارف إيه. والقصة زي ما انتم شايفين كده قصة قصيرة جميلة جدا مختصرة. وبعد كده يقول لك عادوا إلى منزلهم وشعروا بالراحة والسعادة بعد يوم حافل بالمرح. طيب زي ما انتم شايفين كده قصة من أمريكا زي ما أنا قلت لكم، من شيكاغو. بعد كده هندخل على موقع بيكسلز. موقع بيكسلز ده يا جماعة موقع جميل جدا، والباك جراوند والجاردن واي حاجة تتوقعها في الموقع ده هتلاقيها. يعني اي حاجة انت عايزها هتلاقيها في الموقع ده. زي ما انتم شايفين الجمال، الديزاين، الصور الطبيعية. طيب بعد كده احنا عايزين نعمل صور او فيديوهات تتناسب مع الكلام اللي احنا قلناه في شات جي بي تي. يعني بدأ يقول لك حقول خضراء وطبيعة خلابة. هنعمل كوبي للكلمة دي وهقول لكم ليه عملت كده. وبعد كده الناس اللي هي ما تعرفش في الانجليش، احنا استخدمنا جوجل ترانسليشن عشان نترجم بالانجليش. حقول خضراء وطبيعة خلابة. هنعمل كوبي للجرين
فيلدز اند بيوتيفول. وبعد كده هنعمل في السيرش بيست. تمام. هنا عايز انت بقى تختار بقى فوتو، ساعات عايز تختار فيديوز زي ما انت عايز تعملها صور ثابته، عايز تعمل فيديو متحرك زي اللي انا عملته في اول فيديو ده، براحتك خالص. زي ما انتم شايفين بقى الجمال بقى اللي هيطلع دلوقتي. طبعا انا استخدمت في الفيديوهات السابقه موقع فريبيك برضو اللي عمل الفيديوهات الخلفيات والصور، يا ريت تشوفوه برضو. زي ما انت شايف كده الجمال والروعه. ودي مثلا فيديوهات، لو انت شغلت الفيديوهات دي بقى انت تختار تعمل بقى هنا داونلود لاي فيديو انت عايزه. في برضو شخصيات في الفيديو، بنت مثلا ماشيه وسط الاشجار وماشيه مثلا وسط النباتات الجميله اللي انتم شايفينها دي. وبعد كده بتعمل داونلود للفيديو اللي انت عايزه زي ما انا شرحت في موقع فريبيك اللي هو بتاع صور فيديوهات قبل كده. دي نفس الفكره، ومش هشرح لك بقى ازاي تعمل ساين اب في الموقع. انت بتسجل من خلال بقى جوجل الجيميل بتاعك، او من خلال تيب ميل. انا شرحت قبل كده تيب ميل. وزي ما انت شايف كده احنا بنبدا ناخد بقى القطع زي ما انت شايف كده. مثلا انا خلاص جبت الحقول الخضراء والطبيعه الخلابه من خلال الفيديوهات. بدات اخد بقى القطر، عايز مثلا صوره قطر. تمام. وبدات اللي انا اجيبها او اعمل لها ترانسليشن زي ما انتم شايفين. اخر مرحله وهي مرحله المونتاج، اللي هي اهم مرحله في اي فيديو حضرتك بتعمله على التيك توك، على انستجرام ريلز، على الفيسبوك، على شورتس يوتيوب، على اي حاجه. مرحله المونتاج دي هي زي الافلام كده، انت بتعمل مونتاج اخير عشان تطلع الفيديو بصوره جميله. زي ما انتم شايفين كده احنا هنا فتحنا برنامج الكاب كات، وبعد كده بنروح نعمل هنا امبورت علشان نجيب الحاجات او الفيديوهات اللي احنا عملناها من الديسكتوب. زي ما انتم شايفين كده برنامج كاب كات، احنا جبنا هنا مثلا الفيديوهات بتاعتنا، وهنبدا ان احنا ننسقها، ونبدا ان احنا نختار انهي فيديو الاول، اي صوت الاول، كلام من ده. مثلا الفيديو بتاع المقدمه اللي انتم شفتوه اللي هو ده مثلا، هنجيبه هنا مثلا ونعمله دراج وننزله تحت هنا مثلا. تمام. انا مش هشرح لك بقى المونتاج كله، انا بس بديك كده خطوات للناس اللي هي لسه ما اتعلمتش مونتاج، او الناس اللي هي عايزه تعرف يعني ايه مونتاج. اول حاجه خدناها الفيديو اللي انتوا شفتوه في المقدمه اللي هو الفيديو ده. بعد كده هنبدا نسحب مثلا اللي هو اول حاجه بعد الفيديو اللي هو بصوتي اللي انا مسجله، هنبدا نجيبه مثلا جنبه هنا كده. لو انت مثلا عايز تصغر كده شويه عشان الشاشه تبقى قدامك واضحه وكبيره، مفيش فيها اي مشكله. ممكن تصغر من هنا شويه عشان الشريط ده يصغر قدامك، وتعرف تحط او تنزل الحاجات كلها اللي انت عايز تعملها مركبه التالي في التالي. بعد كده هنيجي هنا مثلا ونختار الفيديو اللي هو الاخير اللي انا شرحته. تمام. بس احنا كده بدأنا اللي احنا اخدنا المقاطع اللي احنا عملناها. الضوضاء من الفيديو بتنزل هنا مثلا تختار النويز. تمام. اللي بتعمل عليها علامة صح، وبعد كده بيشيل لك الضوضاء اللي في الصوت بتاعك. بس وده كان الفيديو بتاع النهارده، واتمنى يكون عجبكم، واتمنى ان حضرتك تكونوا استفدتوا من الشرح بتاعي. وشكرا جزيلا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.